تحذير عاجل لجميع المغاربة وخصوصا ساكنة الدار البيضاء مدينتي اللي فيها عائلتي وخوتي، الله يحفظكم الله يحفظ الجميع. هناك امر خطير الاخوان، انقطاع المياه بات وشيكا، يعني ما بين ليلة وضحاها تفيقوا ما تلقاوش الماء. هذا الكلام كنت قلت لكم من شهور، قلت لكم في جفاف جاي، في انقطاع المياه وانقطاع الكهرباء وانقطاع الانترنت. اللي كيضحك اللي يا اخي الله يخليكم، دوك الناس اللي كتضحك واصحاب العقول الفارغة، خليو الناس اللي عندها وليدات صغار، اللي ناس كبار في العمر خصهم يستافدوا. الله يخليكم الاخوان، اللي قادر يشري دوك البيدونات الكبار ولا دوك ما عرفتش المهم اللي كيخبوا فيهم المياه، قوموا فورا بتخزين المياه. الكلام ماشي كلامي انا، راه والي الدار البيضاء دار واحد ال audio نشرو ما بين ساكنات الدار البيضاء. هناك انقطاع المياه صار قريبا كما عرفنا، في جفاف وكاينين السدود كلها خاوية في المغرب، وخصوصا دابا غادي يبدا.